وراي اختي بين سقسيك، ها انا داير هاك والله sérieux. اما راكم داخلينها في حيط بهذا الفلتر هذا. والله هذا الفلتر المشكل. هاد الخطرة نهضر مع مدام في سناب، نهضر معاه نهضر معاه نهضر معاه، تلاقيت بالشيره باك حس بدلولي، قلت لها جيبي اللي كتهضر معايا، قالت لي ديك انا. ثم انا كنت نهضر مع الفلتر، تسمى محمد كان يخرج مع الفلتر. قالت صرات لك تاع الفلتر؟ صرات لي البارح ما فيها. هيا كي درت؟ تلاقيت هذا روحي كاع ماشي انا كملت طابور. عاودوا جاني تاع العماريه. خالد بين سقسيك. نسيت. كيش فكر سقسيك؟ زعما وكان يديروك زعما كي شغل وزير. الحكم تاع اللي جبد الفلتر تدي الحبس؟ تدي الحبس؟ ندير الحبس. علاه؟ خاطش هذيك اكثر من اللي يضرب ال compteur تاع الطوموبيل.